صباحك مليان بالخير. النهاردة حابب أصلي وأدي فكرة مع إعلان أو حق جديد ضد كل أرواح شريرة، لأن الأيام دي جاتني أسئلة كتير قوي من الأطفال أو الكبار، ناس عايزة تفهم، ناس خايفة، ناس مضطربة من السيطرة والقوة الشيطانية من خلال أعمال أو أسحار. وده اللي بيعمله إبليس الأيام دي من خلال ميديا، مسلسلات أو خبرات ناس كاذبة وتعلن عن حقائق وهمية. عايز أقولك إن إبليس كذاب وأبو كل كذاب. إبليس يغير شكله كشبه ملاك نور، فافهموا النهاردة وأدرك خططه وحيله، واصحى، استيقظ، انتبه، استخدم سلطانك النهاردة في اسم الرب يسوع. بأصلي ضد كل قوة الشيطانية اللي بتحاول تلعب في الأذهان وترعب نفوس وأشخاص. يا روح الله تعالى بقوة النهاردة، ليكن نور، والنور ده يطرد كل ظلمة في اسم الرب يسوع. كل أجواء اتقفلت على ناس، كل أجواء مغيبة، كل أجواء مليانة بالإغواء، باسم الرب يسوع المسيح ليكن نور، ليكن نور. يلا قول كده: نور في بيتي، نور في ذهني، نور في قلبي، نور في أجوائي، نور في كل محيط حياتي، نور على جسدي، نور على أولادي، نور في شغلي. يلا قول: ليكن نور. حابب بس أعرفك إن خطة إبليس الأيام دي بيعملها زي ما كان بيعملها قبل كده، يغربل. الرب قال لبطرس: وذا الشيطان طلبكم لكي يغربلكم. بس عايزك تثق إن الرب قال له: طلبت لأجلك لكي لا يفنى إيمانك. هللويا. كمان ممكن بيملأ القلب بالكذب علشان تطلع من موقف معين، وده اللي حصل مع حنانيا وسفيرة. عشان كده يقول الكتاب: يا حنانيا، لماذا ملأ الشيطان قلبك لتكذب على الروح القدس؟ لا تعطي له مجال انه يحللك مشاكلك. اذهب اليه. يسوع هو حلال المشاكل وصانع السلام. خلي بالك كمان داود بعد ما انتصر وغلب في حروب كتيرة، يقول الكتاب: وأغوى داود ليحصي الشعب. يحسسك ان القوة فيك انت، ويحسسك ان عندك الامكانيات انت اللي تقدر تغلبه. عايز اقولك: قوتك في الرب، امكانياتك في يسوع. كمان خلي بالك، هوشع مش واخد باله انه لابس ثياب قذرة، بس ابليس شايف ان هو لابس ثياب قذرة. في زكريا 3 يقول: وهوشع قائما قدام ملاك الرب، والشيطان قائم عن يمينه يقاومه. عايز اقولك ما تخافش، لانك في المكان الصح قدام الرب. فينتهر الشيطان ويقول له: لينتهرك الرب يا شيطان، أفليس هذا شعلة منتشلة من نار؟ كون في المكان الصح وما تخافش أبدا، الرب يقاتل عنك. خلي بالك كمان زي ما قال بولس: لألا يطمع فينا الشيطان، فهو بيطمع فيك، بيطمع إنه يبلعك، إنه يزعجك، إنه يحطمك، إنه يفشلك. بس ما تخافش، لأن الرب في المشهد واداك سلطان عليه، تقدر تسحقه النهاردة تحت رجلك في اسم يسوع. هللويا. عايز أقولك، إذا كان يغربل أو ممكن يملأ القلب علشان تطلع من مشكلة، أو يغوي زي ما أغوى داود، أو يقاوم زي ما قاوم هوشع الكاهن العظيم، أو يلطم زي ما لطم وعير بولس، أو بيطمع فيك عايز يبلعك، عايزك تثق فيه جدا، لأن مكتوب: المولود من الله لا يخطئ والشرير لا يمسه. ما تخافش النهاردة، لا يستطيع أن يمسك، والرب مديلك القوة والمعونة أنك ترفض كل خطية وكل أجواء خطية على حياتك.
وكمان عندك سلطان اسمه سلطان البنوية. وأما كل الذين قابلوه فأعطاهم سلطان أن يصيروا أولاد الله، أي المؤمنين باسمه. اوعى تنسى إنك شعلة منتشلة من نار، في سلطان الله في حياتك، تستخدمه واعلنه وقول له مكانك الحقيقي يا إبليس تحت رجلي. باسم الرب يسوع بصلي لأجل كل ميديا الأيام دي لا يوجد فيها سلطان عن أشخاص، وبصلي براحة وسلام لأولادك لا يستقبلوا لا إغواء ولا صور مغلوطة ولا إعلانات كاذبة فتفضح كل طرق وخطط إبليس في هذه الأيام. باسم الرب يسوع حفظ لأولادنا وبناتنا، حفظ يا رب لينا في حضورك وسلطانك في اسم المسيح. رب يبارككم. القس عاطف رشدي.